حبيت اليوم اختبر ابو عبد الرحمن من دزيت الطفل عليه وطلب مني امود اشوف. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هاي درة؟ ايه حبيبي درة. مشتهية، عادي تنطيني؟ ايه حياتي، عادي، بس طيب. ولا عندي. ما عندك فلوس؟ عود. ايه تأمرني امر، هي ما انقطعت الدنيا حياتي. هسه انطيك وتتدلل عمري. أنا عايش عمري لاجلك، لا تظن بيوم ازعلك، المهم عندي انت ترضى. يابا السلام عليكم، شلونك ابو عبد الرحمن؟ حبينا نختبرك، هذا كادر تابع ويانا، حبيت نشوفك، ونعم منك ومن اصلك ابو عبد الرحمن. شلون الصحة؟ والله الحمد لله، شلونك انت؟ بارك الله بك اخوي ابو عبد الرحمن، نشكرك على المبادرة مالك، وعلينا وعليك ان شاء الله. تشرفنا بزيارتكم.